ايوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فارس شركة طوموبيلات كيما العادة، بلا ما نهضرو خلاص. دوك ما بقاش نقول لكم، باينة انا فارس الدراكسس، هذا شركة طوموبيلات من الاخر. والو السيد كيما يسيب شي يدير هكا، ينوض على 3 تاع الصباح يحط طوموبيل يفريني بيا ثان. ظلمة باك ماشي نشوف. كبرت يا حسرة. تروح عشان نونسي صراحة checkpoint. انا عارفه بلي لا اله الا الله. في توا first ما ناكلها خالتي، عادي جدا. هو ال parcours يقول لك هاك بصح فارس يروح هاك، يكون checkpoint ما من جا اللي خد من ال parcours ما كنتش متوقعها، بصح عادي. حاجة العيانه c'est que دايرو في الليل، شايف ما تشوفوش نتايا. انا ما درتش في النهار، انا درتي في النهار. ما كاش كتخير كاع. ايوا بلا ما نشوف حالك. جيب لي طوموبيل خويا شبه الغرور. بصح طوموبيل شبه ما تشوفش بيه، دير بيه. تا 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 اللي فريني بيا. والله قريب رحت ديري. كمشتنيش درت قدامك. ها والله الا بانت لي كحلة شغل. ها انت طفيت كاع. لا اله الا الله. تنشوف هي شي كاين قدام. يا بالاخر صح. خليني فيا ما طاش، هو ما طاش. Sorry. So sorry is accepted. مالو يا خالتي. ايوا فارس هذه ما تاع هو. Yeah boy. كلشي والله هاي هاي والله ماني قادر نضحك. اللي يشوفوا الفيديو يفهموا بزاف صوالح. كنت نكملك صاي معول عليك. هيا تحت وحدك. اوه تجي نعاونك؟ يا ودي وقيلا راه شي كذب وقيلا صحيح. الله يسلمك رمزي يا احمد. Any time. عاونك اصبر روح. Stop. حيت ويشوف فيا فايت. ايه انت تفوت وانا ما نفوت. انا من حقك. داخل في الطريق. من حقك. كيف انا فوت وانت فايت؟ اسمع كيشوفوا الفيديو يقولوا لي من الحق ليا ولا. ايوا ماذا بكم، خلونا commentaire قولوا لنا شكون عنده الحق. صح. ما تنساوش تروحوا la chaîne تيك توك تسيبوا فيها شغل les vidéos قصار هكا تاع كيما نربح فارس دايما. نكزاك الو طاح معايا ماما جيب لي ربي. ايوا والله غير نبغيك. اهلا يبغيك. ما يقولوش كاين زوج دودانات. نبغيك طفي الضوء تاعك عميدنا. طفي الضوء قول له. انا طفيته. ابو بكر. يا ربي. قلت لك ربي يحفظك اخوي. دير الخير وانساه. والله لفت خاوتي. زين طفوا الضوء حنا هذا. إيه الساعة الضوء كان محروق أنا عندي وحسبته راه طافي. جهة ما ضربتهاش في ذيك الكروسة. لا لا مش علين الضوء تاعي كاع. stop clignotant. كاع يمشوا كاع. فيها مروح ومجالس نشوف. معليش. لك وين شوفني طحت وحدك. استناني حتى نفوت. بعد شوفوا في الزوج هنا نخلعوهم. لازم يخلعوا. اصبر. صح لازم يخلعوه. إيه صح. وين نلحق عليك. هكا لازم نبينوا لهم مثال تاع الأخوة كيف يفوتوا في طريق ضيقة. كاري checkpoint، أنا مانيش كاري checkpoint. ما تلاقاش بيك خير. راح فارس هذا هارب. ما ماشي هارب والله ماني هارب، مبغاتش تروح اللي باغي يفوت هارولو. يا خويا انا تنفس هارولو. لا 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 فريني حسن بدي بيت. ولا لا خويا مزيان اللي كاين فيديو راه شاهد. تا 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 تا. شلونك؟ والله اللي بغيت نفريني يا فارس. لا قلب. ما بغيتش ندخل، شنو وين دخلت؟ ما كتبتش. لا.